اختي انا ليلى. ليه غلطه اختي؟ ما يوسف معايا، يوسف سليمان. اي. ما عطيتني نمرك البارح وتوا تقول لي غلطه. عندنا 17 قضية باسمك، شيكات في دور رصيد. عمري ما صارت لي مشاكل مع البنكه. من المفروض ما نقولكش، اما فما واحد قاعد يدخل les comptes نتاع الناس ويجبد في الفلوس على حسابهم. احنا ماناش ناقصين ولاهين في دوسيات ومخالفات النظام السابق، رشوة وغيرها. شفتك زويز قدام الدار، sont là، ils me surveillent. نعرف اللي هما قاعدين يحضروا لي في حاجة. Je pense qu'ils t'ont cassé, qu'ils nous ont tous cassés. انا بيدي مازالت موشوش quand j'évoque certains sujets. Ils ont trouvé Slim. Il est mort. Il s'est fait écraser par le tramway à Tunis. خد بالك من ال escroc هذا، ينجم يكون خطير. السيد يسرق لك في جواباتك. تتصور السيد اللي خلف ال compte نتاعك اختارك بالصدفة؟ العوايمين ولاو عندك beaucoup d'amis. نعرفك وين تسكن، نعرفك شنو عملت. يسألك الفلوس حقك.